قالت لك النرويجي نقاك مليح، خرجك من الغرقه اللي كنتي فيها. يا وانا راني مخرجه النرويجي من الغرقه اللي راه فيها. راح نقول لك يا اختي يخرج عمره من الغرقه. شفتوني حالتي كي كانت معاه ولا شفتو حالتها كي كانت معايا؟ شيحتو نرويجي مكاش نهار رفد روحو passeport وخرج سافر لكاش بلاد ولا عاش الحياة ولا، وكان اللي راني معيشاتو النرويجي. ثم انا نخطيه يضيع حق ربي. تحسبوا مانيش نفكر فيه؟ ربي يكتب لي كاش هكا ما تحسيش هذه الدنيا. ربي يكتب لي نبدل البلاد، ربي يكتب لي نعرف واحد، ربي يكتب لي نخرج من النرويج. انا اللي راني نخمم على توم، انا اللي راني مخرجتهم الغرقه. جات بنتو هنايا، شكون اللي كان يرافدها في l'auto ويشري لها ويحوس بيها وشاري لها الماكلة ومعشيها؟ ياك شتوني قدامها نوريكم في لبستها اللي انا شريتها لها ونمدها لها. شكون اللي شرا الحشا ومدها لها ووكلها هنايا باش شبع رقدت شابعه؟ ينقي حالته باش انا راسي.